عليكم، جبتلكم مقطع جديد. هذا اليوم راح نلعب مش ماينكرافت ولا Teen Titans، اليوم راح نلعب GTA. ترى راح اعلمكم كيف شو تساووا، كيف تحصلوا بلورات كثير. طبعا قد ايش صرت محصل، اظن هيك اعيد. طبعا لا تنزلوهم هكرات. طبعا ناخذ في سلاح هنا تاخذوه. طبعا يا جماعة هاي الدعاية دايما بتيجي عند الكل. طبعا يا جماعة طبعا طبعا أنا جمعت هواية مصاري. طبعا طبعا للي بحب يجمع 2000 3000، بس أنصحكم تجمعوا 3000. ليش؟ لأنه بتشتروا كل شي، كل شي بدكم إياه بتحلموا تشتروه. طبعا شوفوا وهيك وصلنا نهاية هاي الفيديو. حطوا لايك واشتركوا في القناة. مع السلامة.